السلام عليكم. نلتقي في فيديو جديد. طبعا الهدف ديال هذا الفيديو هو طبعا نهضروا شويش على لا بارتي 2 من الدروا، وبالضبط لي دروا سوبجيكتيف. دونك تبعوا معايا. Les droits subjectifs sont des prérogatives reconnues aux individus et aux groupements d'individus, reconnues et protégées par le droit objectif. إذن أول حاجة خصك تعرف بأن القانون الذاتي أو لي دروا سوبجيكتيف اللي ما بين الأشخاص يحكمه لو دروا أوبجيكتيف، يعني أن الغطاء هو القانون الوضعي، هو القانون الكبير، لو دروا أوبجيكتيف أو ما يسمى بالقانون العام. إذن لي دروا سوبجيكتيف سون دي بريروغاتيف، هما عبارة عن امتيازات عند بعض الأفراد أو عند بعض المجموعات المتعارف بها والمحمية من طرف لو دروا اوبجيكتيف. ملي كتمشي تعمل كونطرا مع شخص كتكون في داك الكونطرا امتيازات انك تستغل واحد اللوكال اكسيتيرا اكسيتيرا. وشكون اللي كيحميك لو دروا اوبجيكتيف، القانون العام. Il faut tout d'abord s'interroger sur les sujets de droit. أول حاجة خصنا نهضروا على les sujets de droit وأيضا l'objet des droits subjectifs. شنو هما les sujets de droit؟ شنو هما الأشخاص اللي من حقهم يتحماو من طرف لي دروا سوبجيكتيف، وشنو هما المواضيع اللي كيكونوا في لي دروا اوبجيكتيف، شنو هي الحاجة اللي داخلة في الدروا اوبجيكتيف. دونك عندنا لي بيرسون فيزيك وعندنا لي بيرسون مورال. غنهضروا على فوقاش كتكون لاكيزيسيون دو لا بيرسوناليتي جوريديك بالنسبة للبيرسون فيزيك شخص، فوقاش شخص كيكون عنده اكتساب الشخصية القانونية، وفوقاش كتكون لا فان ديال لا بيرسوناليتي جوريديك. كاينه لي بيرسون مورال الاشخاص المعنوية، بيرسون مورال دو دروا بوبليك، وكاينه بيرسون مورال دو دروا بريفي. ملي كنهضروا كمثال على بيرسون مورال دو دروا بريفي كمثال، بيرسون مورال دو دروا بوبليك معروف هما طبعا الشركات ولا المؤسسات د الدولة. أما طبعا بيرسون مورال دو دروا بريفي لي سوسيتي، لي اسوسياسيون، لي سانديكا اكسيتيرا، الشركات، الجمعيات، النقابات اكسيتيرا. دونك هناك لي بيرسون فيزيك غنهضروا عليهم، غنهضروا على لي بيرسون مورال. نبدا طبعا نكملوا طبعا البي دي اف ديالنا ونهضروا طبعا على لي بيرسون فيزيك. هناك l'acquisition, هناك la fin. L'acquisition, le droit pose deux conditions à l'acquisition de la personnalité juridique. كاينه جوج شروط. L'enfant doit naître vivant. الطفل خصو طبعا يتولد حي. Et il doit être طبعا viable. Parfois la personnalité juridique peut précéder la naissance. Et partant, la personnalité juridique peut être acquise avant même la naissance. La personnalité juridique بعض المرات كيكون طبعا اكتسبها الشخص طبعا parfois قبل ما يتولد. La règle est reconnue. L'enfant conçu est considéré comme né chaque fois qu'il a vécu de son intérêt. شنو المعنى؟ أن l'enfant كنعتبروه بأنه كوني، بأنه تخلق يفوا يكون عنده واحد المصلحة. يعني كمثال واحد الشخص ديجا في الكرش د ماما ولا شي حاجة ورث، إذا il est reconnu par l'acquisition de la personnalité juridique. رغم أن شنو قلنا خصو يكون l'enfant doit être né vivant، doit naître vivant، خصو يتولد حي. ولكن بعض المرات إن فوا كيبان لانتيغي ديالو يعتبر حيا، يعتبر بأنه اكتسب الشخصية القانونية، أنه يورث، أنه يعمل أي مهمة. فإذا بغيتي تكتب له شي حاجة كيكون لانتيغي عنده تماك، إذا كيكتسب لا بيرسوناليتي جوريديك. إذا كاينه دو كونديسيون، وكاينه طبعا الحالة الخاصة اللي فوقاش كيكتسب الشخصية المعنوية، الشخصية القانونية، رغم أنه طبعا باقي ما خلق. La fin de la personnalité juridique. La personnalité juridique s'éteint avec le décès de la personne.
الموت هذا الشخص كيعطي طبعا النهاية ديال لا بيرسوناليتي فيزيك اللي هي لا بيرسوناليتي جوريديك. ولكن كاينه امور اخرى بحال كمثال لو كا دو لا ديسباريسيون، حالة الاختفاء. شوفوا معايا، représente un degré supplémentaire à l'incertitude sur le sort de la personne. شاكين في المصير داك الشخص، اختفاء فين هو ما نعرف. il est nécessaire que طبعا là n'est pas constaté la mort de l'intéressé parce que le corps n'a pas être retrouvé. ملي كنقولوا حالة الاختفاء يعني الجثة او الشخص راه ما مأكدينش من الموت ديالو، وحتى طبعا شنو اسمه ما مأكدينش من الموت ديالو، ما جبرناش طبعا الجثة ديالو، عليها كنقولوا لا ديسباريسيون. كنهضروا على لا certitude du moment de décès n'est pas facile à reconnaître. Cas de l'absence, الغياب. Pour une personne qui a quitté son domicile, une personne خلا الدار ديالو ولا la résidence ديالو sans donner signe de vie, de sorte que la propriété dans son décès ou le sort de son décès ne soit pas être forte. طبعا ما عارفين شي واش حي ولا ميت ولا، ولكن هو ملي خرج ولا ملي ترك الدار ديالو ما هضرش نهائيا على فين ماشي. دونك لا فان دو لا بيرسوناليتي جوريديك قلنا طبعا لا بيرسوناليتي جوريديك كاينه طبعا ما نساوش، كاينه الامور اللي مرتبطه طبعا بالاشخاص، كاينه ديسوليسيون دو مارياج، هو ان طبعا الزواج ما بقاش، اوفيرتور دو لا سكسيسيون ولا ترانسميسيون دو باتريمون اللي هو طبعا تحويل ديال الميراث من شخص الى اخر، ولا طبعا كتكتب من شي شخص معين. اذا هضرنا على دو شوز، هضرنا على l'acquisition de la personnalité juridique وهضرنا على la fin de la personnalité juridique. من بعد طبعا كما قلنا قبيلتي غنهضروا على لي بيرسون مورال. لي بيرسون مورال ما كايناش اكيزيسيون لا فان، حيت معروفه الشركه فوقاش كتنشا وفوقاش كتسالى. غنهضروا فقط على لي بيرسون مورال دو droit public et les personnes morales de droit privé. إذن contrairement aux personnes physiques qui sont uniques, les personnes morales se distinguent par leur diversité et طبعا partant d'eux، يعني طبعا على عكس الاشخاص المعنويين، الاشخاص بصفه عامه اللي هما طبعا شخص واحد. لي بيرسون مورال كيتبدلوا طبعا، كاينه طبعا اونتيتي بوبليك، اونتيتي ادمينستراسيون اكسيتيرا. بيرسون مورال دو دروا بوبليك، كاينه اونتيتي بوليتيك، كاينه وحده سياسيه يقدر يكون حزب اكسيتيرا، كاينه اونتيتي ادمينستراتيف اداريه بحال كمثال كومون، الجماعه بحال بروفانس، الاقليم، بريفكتور اي لي ريجيون والجهات. كاينه ايطابليسمون بوبليك، مؤسسه عموميه. اذا غتلاحظوا لي بيرسون مورال دو دروا بوبليك كاينه اونتيتي بوليتيك، اونتيتي ادمينستراتيف و ايطابليسمون بوبليك. لي بيرسون مورال دو دروا بريفي سهله، لي سوسيتي، سانديكا، لاسوسياسيون، لا فونداسيون اكسيتيرا. شركات، لاسوسياسيون، جمعيات، لي سانديكا اللي هما طبعا نقابات، لي زاسوسياسيون الجمعيات، قلنا لا فونداسيون، المؤسسات. سيكسيون جوج هو اللي مهم عاود، لوبجي دي دروا سوبجيكتيف. شنو يعني لو دروا اوبجيكتيف؟ شنو كنكتبوا داك لو دروا اوبجيكتيف؟ شنو هو لوبجي ديالو؟ شنو هو الموضوع ديالو؟ اول حاجه غنهضروا على لا كلاسيفيكاسيون دي دروا، لي دروا باتريمونيو و لو دروا اكسترا باتريمونيو، اللي مرتبطين بالباتريمون، اللي مرتبطين بالممتلكات، واللي ما مرتبطينش بالممتلكات. كلاسيفيكاسيون دي دروا، لي دروا باتريمونيو اي لي دروا اكسترا باتريمونيو. من بعد غنهضروا على لي كلاسيفيكاسيون دي بيان، شنو هما لي بيان كوربوريل وشنو هما لي بيان انكوربوريل. بحال اللي كتقراو طبعا في بحال اللي كتقراو في شنو كنقولوا، بحال اللي كتقراو في الكونطا. من بعد غنقراو كلاسيفيكاسيون دي شوز، classification des biens, d'abord classification des choses, les choses consomptibles et les choses non consomptibles, les choses fongibles et les choses non fongibles. Corporel, incorporel, les choses, les biens et les choses. Distinction d'immeubles et des immeubles. شنو هما
الممتلكات المنقولة وشنو هما الممتلكات الغير منقولة. distinction entre des immeubles et des immeubles. موبل منقول et les immeubles ماشي منقولين. نكملو مع بعضياتنا خوتي. Donc classification des droits, les droits patrimoniaux. Il s'agit de droits ayant une valeur pécuniaire. يعني il s'agit des droits عندها واحد قيمة بالفلوس. C'est-à-dire ils sont appréciés مقيمين en argent. عندهم قيمة بالفلوس. Ce qui les rend cessibles aux tiers. هادشي اللي كيعطي أنه ممكن يتباعوا أشخاص آخرين. Ce sont cessibles, la cession aux tiers. ممكن أنه يكونوا transmissibles aux héritiers. ممكن أن يتم الانتقال ديالهم الورثة. et seizable par les créanciers. وممكن أن الدائنين ديك الناس اللي كيسالوك seizable ممكن أنهم يلمسوهم يعرفوهم. en cas d'insolvabilité du débiteur. في حالات أن شي شخص ما ردش الدين ديالو. إذن شنو هما لي droits باتريمونيو؟ هما سو سون دي droits اللي عندهم une valeur pécuniaire. عندهم قيمة بالفلوس. Elles sont appréciées en argent, ce qui les rend cessibles, transmissibles ou طبعا cessibles. Les droits patrimoniaux, qui sont les droits réels, les droits personnels et les droits intellectuels. Les droits réels sont ceux qui confèrent à leur titulaire un pouvoir direct et immédiat sur la chose appréciée. Les droits réels هما الحقوق الحقيقية أو الحقوق العينية. Ce sont qui confèrent à leur titulaire هما اللي كيعطيو طبعا التيتولير ديالو مولاهم واحد القدرة واحد السلطة مباشرة على لا شوز ابريسي على داك الحاجة بيعها فوقاش ما بغيتي اكسيتيرا. لي دروا بيرسونيل ou bien le droit de créance أو حق الدين. et le lien entre deux personnes هو حق هو واحد رابط ما بين شخصين et en vertu duquel l'une d'entre elles واحد في هذا الشخص اللي هما طبعا لو كريونسي الدائن اللي داك الشخص اللي كيسن آخر peut exiger de l'autre le débiteur l'exécution d'une prestation donnée de faire ou de ne pas faire. يعني هي طبعا لي droits personnels هو كونترا ولا هو ان سوجي ما بين جوج الاشخاص ما بين شخص اللي كيتسمى الكريونسي وشخص اخر كيتسمى الديبيتور. لو كريونسي هو الدائن لو ديبيتور هو المدين. وشنو طبعا الدور هو انه يعطيه اون بريستاسيون يعطيه شي بركه د الفلوس ديك الفلوس اللي كيسالو صافي كيتسمى لي droits personnels. كاين لي droits intellectuels الحقوق الفكريه. Ce sont des droits à caractère économique appréciés en argent et les ainsi du profit généré de l'ensemble d'une œuvre. ممكن يكونوا طبعا مرتبطين طبعا بواحد كارactère économique صفة اقتصادية et les ainsi du profit généré de l'ensemble d'une œuvre. ممكن طبعا يكون هو عبارة عن الربح اللي عملناه عن طريق واحد عمل فني طبعا هذا les droits intellectuels. Ce sont des droits عندهم caractère économique appréciable en argent ممكن أننا نقيمهم بالفلوس et les ainsi du profit généré de l'ensemble d'une œuvre. عبارة عن واحد العمل قمنا به يقدر يكون كتاب يقدر يكون شركة يقدر يكون وطبعا داك البروفي هذاك هو لو سوجي دو دروا انتيليكتويل. هضرنا على لي دروا اللي مرتبطين بالباتريموان الفلوس الحقوق العينية لي دروا بيرسونيل لي دروا انتيليكتويل. نمشيو دابا لي دروا ولكن اكسترا باتريمونيو ما مرتبطينش بالو باتريموان. كاين لي دروا دو بيرسوناليتي وكاين لي دروا دو فامي. نبداو طبعا بقانون العائلة أو قانون الأسرة. Elles sont pour le but de maintenir les liens entre les membres de famille. الهدف ديالو هو الحفاظ على الروابط ما بين طبعا أعضاء ولا أفراد العائلة الأب والابن
هذا خصو يصرف على هذا، هذا خصو يعمل. اكزومبل لو دروا دو في سور ليدوكاسيون، بزز منك تسهر على التعليم ديال الاطفال لانه حق. اذا لاحظتوا بان لي دروا دو لا فامي امور كتحاول ما امكن انها تخلي العائله متماسكه. دابا لي دروا دو بيرسوناليتي، لي دروا دو بيرسوناليتي اون اون فالور مورال، عندهم طبعا واحد القيمه معنويه. et s'attache à la personne de leur titulaire، ترتبط بالشخص اللي كيمتلك هاد droit de personnalité. Il est ainsi de droit à l'intégrité physique que l'individu est en droit d'exiger pour protéger son corps, sa santé, sa vie. من حقه طبعا انه يتونجاجا في امور معينه باش يحمي طبعا سواء الجسد ديالو، سواء الصحه ديالو، سواء طبعا الحياه ديالو etc. Le droit à l'intégrité morale aussi que permet le respect de l'honneur de l'individu ainsi que ses sentiments. من الحقوق ديال لي droits de personnalité هو كيقول لك حق الكرامه، انني انت دعيتيني وما جبرتي عليا والو، خصك الصائر. علاش؟ لان عملتي لي شي امور معنويه اللي هو لي droits de personnalité. لي droits de personnalité ماشي شي حاجه كتقاس، ماشي شي حاجه بالفلوس، وانما كتعلق بالونور، بالشرف ديال لانديفيدو وبالاحاسيس ديالو خوتي. دونك لي كلاسيفيكاسيون دي بيان، حاجه اخرى لي كلاسيفيكاسيون دي بيان. كاينه لي بيان انكوربوريل وكاينه لي بيان كوربوريل. نبداو بلي بيان انكوربوريل. لو بيان انكوربوريل كما كنقولوا ما عندوش كور، ما عندوش جسم، ولكن هو ان بيان. Ce sont des choses qui peuvent faire directement l'objet d'une évaluation. هما طبعا اشياء اللي ممكن اننا نعملوا لها ليفالياسيون، تقييم بالفلوس، بيكونيير هي بالفلوس بالنقود، et ont une valeur économique. Elles ne sont pas susceptibles d'être apportées. هذا هو المهم. Elles ne sont pas susceptibles d'être apportées. هما ما قابلينش انك تحملهم، انك تهزهم، وبالتالي ne sont pas corporels. ما يمكنش تهزهم حيت ما كيتشافوش. واضحه الفكره؟ بحال كمثال كنقولوا لو فون كوميرسيال ما يمكنش تهزو، البروفي ما يمكنش يتهز في يدك، وبالتالي هذا سي ان بيان ما كيتشافش، ما عندوش كور. اكزومبل لو دروا دو كريونسي، حق المدين او حق في الدين. لي دروا انتيليكتويل، الحقوق الفكريه. دابا غنمشيو لي دروا كوربوريل. ce sont ceux qui ont une existence matérielle. هم الحقوق، هم الاشياء، عفوا لي بيان، هم الاشياء اللي عندهم وجود مادي ممكن تشوفه. c'est-à-dire c'est une عندهم طبعا لا روتوني فيزيك perceptible par les sens، ممكن انك تحسها، ممكن تشوفها، ممكن تسمعها. عندها طبعا عندها existence matérielle، عندها تواجد مادي، الدار، البيرو، السيارة etc. إذا لا كلاسيفيكاسيون دي شوز من نوع آخر، كاينة لي شوز كونسومبتيبل et les choses non consommables. شوفوا معايا خوتي، les choses consommables elles sont consommées et détruites par le premier usage. بحال اللي كنا كنقراو في الميكرو ولا في l'introduction à l'économie، les choses durables ou non durables. les choses non durables هي ديك لا شوز اللي كتسالى في الاستعمال الاول، ولا شوز دورابل هي ديك اللي كتعاطل عاد كتمشي 10 سنين 5 سنين اكسترا. اذا نفس المفهوم دابا، لي شوز كونسومبتيبل هما اللي كيستهلكوا دغيا، اي سون كونسومي اي ديترويت، يستهلكون وكيمشيو مره باغ لو بروميير يوزاج، بحال رايبي، بحال الحليب اكسترا، كي في الي انسي دي دوني، بحال كمثال دي دونغي اليمونتير، المواد الغذائيه، دي بواسون et du carburant etc. des boissons طبعا المشروبات ولي كاربيرون، هادو كيتسموا لي شوز كونسومبتيبل. اللي شنو قلت لكم نون دورابل دغيا، لي شوز طبعا قلنا في الاول لي شوز كونسوم. دونك لي شوز كونسومبتيبل elles peuvent faire l'objet d'usage répété. هذه لي شوز، شوف هذه لي شوز كونسومبتيبل وهذه لي شوز انكونسومبتيبل. يعني اللي هضرنا عليها قبيلاتي خوتي، les choses consomptibles تستهلك دغيا.
هذه لي شوز نون كونسومبتيبل. هذا التعريف اللي غنقراوه دابا هذه تحتاني اللي كتشوف صافي. اذا هذه شنو سميناها حنايا في الكونطا ولا في سميها كونطا ولا لانتروديكسيون ليكونومي. هذه ديورابل، ممكن انك تستعملها وتعاود تستعملها وتعاود تستعملها. كيتسمى شنو كيتسمى اون شوز شيء، ولكن نون كونسومبتيبل ما كيستهلكش دغيا. ils peuvent faire l'objet d'usage répété. ممكن انه يكون الهدف ديال واحد الاستعمال مكرر. et ne perdent de valeur que progressivement. وما كيفقد طبعا لا فالور ديالو الا تدريجيا، بحال امورتيسمون. الحاجه ملي كتقدم لك كتبدا تفقد القيمه تدريجيا. faire au mesure de leur utilisation، بقدر ما استعملتيها، بحال لو كادو لا فواتور دون تيران دي ليفر اكسيتيرا. هادو شنو كيتسماو خوتي؟ كيتسماو لي شوز نون كونسومبتيبل. وهاد لي شوز نون كونسومبتيبل تفقد قيمتها تدريجيا، اما هذه ما كتفقدش القيمه ديالها، هذه كتسالى في الاستعمال الاول. دابا نمشيو لحاجه اخرى، les choses fongibles et les choses non fongibles. Les choses fongibles qu'on désigne aussi par l'expression choses de genre sont interchangeables et qui peuvent être remplacées l'un par l'autre. Les choses fongibles ممكن نعتوها بمجموعة أشياء اللي انترشونجابل، ممكن تبدلها مع بعضيتها، ممكن هذه نخلطها مع هذه. بحال عندنا ستيلو الزرار وعندنا شركه في شي شكل وشركه في شكل وشركه في شكل. هاد ستيلو الزرق ممكن نبدلو مع بعضيتو، ممكن انت كتسني واحد ستيلو د 150 ايوا نعطيك هاد ستيلو نديك ستيلو اخر. كيتسمى لي شوز فونجيبل. لي شوز فونجيبل هما عباره عن مجموعه اشياء اللي النوع ديالها ممكن يكونوا انترشونجابل. ممكن نبدل هذه بهذه، نبدل هذه بهذه، كتسمى انترشونجابل، اللي ممكن ان واحد يعوض اخر صافي. لي شوز طبعا شنو نسميها؟ فونجابل. دابا لي شوز نون فونجابل. لي شوز نون فونجابل ابلي او سي دي كور سيغتان، هما طبعا ممكن تجبر تسميه اخرى. هي لي شوز نون فونجيبل قال لك ابلي كنسميوهم لي كور سيغتان، الاجسام الاكيده اللي ما كيتبدلوش، زعما ما تبدلش هذه معاه. elle porte sur des objets individualisés. elle porte يعني تهتم باشياء فرديه ديال اشخاص معينه. ils ne peuvent être remplacés les uns par les autres، ما يمكنش يتعوض هذه بهذه. c'est le cas d'une toile déterminée de tel appartement. ممكن اننا نهضروا على واحد الثوب معين شخص معين، ممكن نهضروا على واحد لابارتمون معينه شخص معين، ممكن نهضروا على لا فواتور اكسيتيرا، اشخاص محدده. اذا اخر حاجه غنهضروا على المنقولات اللي هما لي زيموبل و موبل ايموبل صافي. اذا لي شوز موبيل كي بوف اتر ديبلاسي. ملي كنقولوا موبل هو المنقولات، شي حاجه ممكن تمشي من هنا لهنا. لا فواتور منقول، الكتاب منقول، العماره نو ايموبل. ايموبل ما كتمشيش، الطيره ايموبل ما كيتمشاش. اذا لي زيموبل المنقولات ممكن تكون بار ناتور، ممكن بار ديتيرميناسيون دو لا لوا. اذا لي شوز موبل يقدروا يكونوا بار ناتور، الطبيعه ديالهم sont des corps qui peuvent se transporter. هم sont des corps، هم اجسام، هم اشياء اللي عندهم جسم اللي ممكن انهم يترونسبورطا، ممكن يتحملوا d'un lieu à un autre. و لي شوز طبعا دونك اللي ممكن طبعا شنو قلنا تشبروا من بلاصه اخرى. هادو سو سون دي موبل بار ناتور. دابا دي موبل بار لا لوا ce sont des biens incorporables. هم des biens ولكن incorporels. شنو معنى incorporel؟ يعني اصلا ما عندهم جسم. c'est-à-dire des droits tels que les créanciers des sommes d'argent, les ventes, les actions, etc. اذا هما علاش كنقولوا موبل؟ يعني ممكن انني نبيعو، ممكن انني نعطي هذا، ولكن ils sont déterminés par la loi. هادو ce sont des droits موبل. droits de créance, les ventes, les actions, ce sont des choses موبل ولكن par la détermination de la loi.
علاش موبل؟ لان الفلوس الدائن والمدين ممكن يتحركوا، لي زاكسيون الاسهم ممكن نداه من هاد البورصه نداه هاد البورصه كيتحرك. اذا هذه هضرنا على من؟ على لي شوز موبل، المنقولات. دابا غير المنقولات اللي ما كيتنقلوش، اذا كاينه سون ديتيرميني بار لا ناتور دو فيكسيتي، كتحكم فيهم هاد لا ناتور دو فيكسيتي، الثبات في واحد البلاصه معينه. اذا عاد جبروها بار ناتور يبارلوا عاود نبداو بار ناتور. بار ناتور سهله عاود ne peuvent ni se déplacer، ميمكنش يتنقلوا من بلاصه لبلاصه، ni être déplacés، il est ainsi des fonds كمثال عباره عن اراضي، عباره عن عمارات باتيمون اكسيتيرا. باغ لا لوا سيدي، باغ ناتور سهله. قبيلاتي شنو قلنا؟ شي حاجه ممكن تهزها باغ ناتور. باغ لا لوا ممكن نقولوا بان هذاك الدغوا ديك خيونس حتى هي ممكن تهزها. ممكن نهضروا على لي فونت حتى هي ممكن تهزها، لي زاكسيون. اذا بحال دابا هضرنا على لي زيموبل باغ ناتور باينه، هما الاشياء اللي ميمكنش طبعا يديبلاصاو من بلاصه لبلاصه بحال لي تيغ لي باتيمون. دابا باغ لا ديتيرميناسيون دو لا لوا، ce sont des objets mobiliers par nature mais qui devient immobile par l'effet de caractère accessoire parce que l'attachement matériel et économique. Donc شنو ملي كنقولوا immobile par la détermination de loi، ce sont des objets mobiliers، هما اشخاص هما اشياء موبيليي. شنو المعنى د موبيليي؟ يعني تأتيتيه، كتسمى اكسسوار. اكسسوار من الشركه ديالي، اكسسوار من ديك الحاجه. وبالتالي بما ان ديك الحاجه تبعوا معايا مزيان الله يرحم الوالدين، بما ان ديك الحاجه راه immobile par nature، حتى لاكسيسوار ديالها كتسمى immobile par la détermination de la loi. لان في القاعده القانونيه شنو كيقول لك لاكسيسوار suit le principal، لاكسيسوار suit le principal. بما ان العماره نهضروا على الشركه، لان باش نقولوا بان داكشي ديجا مكتوب في البيلون الشركه، مكتوب بان البيرو د الشركه. اذا داك البيرو د الشركه راه حتى هو ايموبل، رغم ان البيرو ممكن نهزو، ولكن هذا كيكون باغ لا ديتيرميناسيون دولا، يعني ميمكنش يتسيبوا. ولا هذيك الشركه ديالك، هاد البيرو مكتوب في البيلون ديالك، مكتوب في السي بي سي ديالك، راه ديالك هذا. واخا يتمشى بلاصه اخرى راه انا كنعرفو ديالك الا اذا بعته. يعني هاد لي زيموبل باغ لا ديتيرميناسيون دو لا لوا هما اللي كتبنا طبعا elle est déterminée par le caractère accessoire. إذا هضرنا على la distinction des immeubles d'immeubles et des immeubles. موبل كتحرك، شي حاجة peuvent être déplacées. les immeubles العكس ديالها فيكسي par nature par la détermination de la loi بجوج بهم. هضرنا على لي choses consomptibles، شي حاجة كتستهلك دغيا كتمشي في الاستهلاك الاول ديالها. لي شوز نون كونسومبتيبل كتعطل وكتفقد القيمه ديالها تدريجيا. لي شوز طبعا اللي سميناهم طبعا فونجيبل، شنو قلنا؟ ممكن يكونوا انترشونجابل، هذا كيعوض اخر. ولكن كاينه لي شوز اللي انديفيدواليزي اللي هما نو فونجيبل، اللي متعلقه بشخص معين. هضرنا من بعد على لي شوز كوربوريل ولي شوز ان كوربوريل. كوربوريل عندهم باين، عندهم طبعا لا ناتور، عندهم طبعا الصفه، عندهم واحد ممكن تحملهم. وطبعا لي بيان طبعا ان كوربوريل طبعا ميمكنش يتحملهم، وطبعا كوربوريل ممكن تحملهم. لان كوربوريل وان كوربوريل طبعا قريناها طبعا بزاف في الكونطا، عليها طبعا ما لي دوا دو بيرسوناليتي. شنو قلنا؟ هما اشياء كنحميو بها راسنا، سواء لو كور ديالنا، لا سونتي ديالنا، لا في ديالنا، هما شي امور طبعا داخله في لا بيرسوناليتي ديالنا. ممكن تكون كتحمينا الاحاسيس ديالنا، الشرف ديالنا، شي امور متعلقه بلي دوا دو بيرسوناليتي. كاينه لي دوا دو لا فامي،
حقوق العائلة اللي كتحاول ما أمكن أنها تحافظنا على لي ليان دو لا فامي، يعني الروابط العائلية ما بين الأسرة، ما بين الرجل والزوج، ما بين الزوج والزوجة، ما بين الأب والأبناء ديالو، ما بين الزوجة ولا الأم والأبناء ديالها إكسيتيرا. لي دغوا باتريمونيو و لي دغوا إكسترا باتريمونيو. هضرنا طبعا على لي دغوا باتريمونيو و لي دغوا إكسترا باتريمونيو مرتبطة بالشخصية ديالك، مرتبطة بلي دغوا ديالك. اما لي دغوا اللي مرتبطين، لي دغوا اللي ممكن يتعينوا بالفلوس، كاين لي دغوا غيال، لي دغوا بيرسونيل و لي دغوا انتيليكتويل. قبيلتي طبعا في الاول هضرنا على لي بيرسون مورال، الاشخاص المعنويين. هضرنا على الاشخاص المعنويين، كاينه لي بيرسون مورال دو دغوا بوبليك، كاينه اونتيتي بوليتيك، اونتيتي ادمينستراتيف، établissement public، كاينه بيرسون مورال دو دغوا بريفي، دو دغوا بريفي، de droit privé اللي قلنا طبعا لا سوسيتي اكسيتيرا، لا سوسيتي السانديكا، لاسوسياسيون اكسيتيرا. هذه على من هضرنا على لي بيرسون مورال، وهنا هضرنا على لي بيرسون فيزيك. هادشي طبعا اللي هضرنا قبيلاتي. قلنا فوقاش لاكيزيسيون دو لا بيرسوناليتي جوريديك، فوقاش كتكون الاكتساب هاد لا بيرسوناليتي جوريديك. قلنا طبعا في الحالة العامة كاين جوج، وفي الحالة الخاصة طبعا ملي كيكون l'enfant conçu et considéré, l'enfant conçu et considéré comme né chaque fois qu'il y va de son intérêt، إذا كانت طبعا المصلحة ديالو etc. وهضرنا على la fin de la personnalité طبعا juridique، la disparition, l'absence etc. وهضرنا طبعا على la section numéro 1 على ما نهضروا على les personnes physiques، لي بيرسون مورال، انواع ديال لي بيرسون فيزيك، فوقاش لاكيزيسيون، فوقاش طبعا اكسيتيرا، فوقاش لا فان، لي بيرسون مورال دو دغوا بوبليك اي دو دغوا بريفي. من بعد طبعا عملنا طبعا هاد الشيما اللي خدمنا عليها، كلاسيفيكاسيون دي دغوا، كلاسيفيكاسيون دي بيان، كلاسيفيكاسيون دي شوز، وطبعا ديستانكسيون اونتر لي موبل اي لي زيموبل. نتمنى طبعا هاد لا فيديو خوتي يكون نال الاعجاب ديالكم. هذه خلاصه ديال لو دغوا سوبجيكتيف. نتمنى انني نكون عطيتكم على الاقل واحد لمحه على البارتي دو اللي هو لو دغوا سوبجيكتيف، ونتمنى ان شاء الله نتمنى لكم ان شاء الله مراجعه طيبه، وما تنساوش تبارطاجيو ليان الرابط ديال القناه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوناش خوتي من خالص الدعاء ديالكم. الله يوفقكم.